الفيتور ما قال لك والو على الكلام تاعي، يعني ما قالش بلي. لا لا لا، مازال ما كان والو. يعني فيتور. ما كان والو، مازال ما كان. لا لا، نقول لك حاجه، حس انا راهم يوصلوني رسائل، وصلتني باش واحد 100 ولا 150 رسالة عن طريق يعني شخصي، بريد شخصي. قال لي ما حبيناش، قالوا لي الجماعه، قالوا لي ما حبيناش نعلقوا لانه ما عندناش تعليق، لان الكلام اللي قلته انت يعني هذا هو يعني اللي عارفينه احنا. قال لي اذا ما حبيناش نعطوا مجال للتعليق باش ما نعطيوش حجم اكثر منه، كما كنت نقول لك انا. انا ما حبيتش نعطي له حجم اكبر منه، يعني ما نعطيوش حجم اكبر من الصعوبه له شخصية كبيرة وراهو. انا اتصل بيا حضروا هذا تشوف. واتصلوا بيا مجموعة كبيرة نديرهم حضروا هذا تشوف، يعني قال لك يعني مانيش حابين نعطي له حجم اكثر منه لانه نردوا حنا، لانه هو ذكر حد حضروا هذا شوقي، ذكر بالعيد، ذكر هو اللي سجل. كيف؟ هو سجل في الفيسبوك. ايوه هو سجل، إيه هو شخصيا سجل. خلاص، ما لانه سجل وطلب. وطلب هو بعد ما تابع الحوار هذاك سجل باش يشوف ردود الافعال، يشوف الموضوع كيفاش، وهو طلب اضافه الكون ووافقت له. ما عنديش اشكال، ما عنديش اشكال انا. ايه باش ياخذ تسجيلات هذوك حاب ياخذهم، لانه هو قال لي منين نقدر نسجلهم؟ قلت له في قناة المصالحه، قلت له انا سجلت في قناة المصالحة وما درتوش في حسابي خاص، قلت له انا ما سجلتوش في حسابي خاص، قلت له عطيتهم لهذاك خبابه لانني نثق فيه ونعرف اوفر.